السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد ودرس جديد على قناتكم قناة ليكونوميست ماروكان. في الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد لابليكاسيون ولا واحد اكزيرسيس لابليكاسيون على الكالكول ديال ليير بالنسبة للريفوني اي بروفي فونسي. كما شفتوا في الحصة الماضية شفنا ليير بالنسبة للريفوني اغريكول اللي شفنا انه خصو يكون اكثر من 5 ديال المليون ديال الدرهم باش يمكننا نخلصوا ليير، وفي التريتمون ديالو بحال كيولي بحال الريفوني بروفيسيونيل، تنكالكوليو عليه الريزولتا، تنكالكوليو لا باز امبوزابل اللي هي الريزولتا فيسكال، وكان ابارتير من الريزولتا كونطابل بليس لي ريانتيغراسيون اي لي ديدكسيون. وشفنا الريفوني فونسيي و لي بروفي والبروفي فونسي. وقلنا في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نديروا واحد ليكزيرسيس لابليكاسيون باش نفهموا اكثر كيفاش نكالكوليو هذا الريفوني فونسيي وكيفاش نكالكوليو حتى ليير على البروفي فونسي. دونك على بركه الله نبداو ليكزيرسيس ديالنا. ليكزامبل ديالنا وليكزيرسيس ديالنا هو هذا. قال لك مسيو محمد علي ماري اي بير دو 4 enfants، عنده 4 ديال الدراري، قل من 25 سنه، اي ان بروبريتير immobilier، واحد المالك ديال واحد العقار ولا واحد العقار. il possède un immeuble, un terrain agricole, une maison. عنده واحد ليموبل وعنده واحد terrain agricole وعنده واحد الدار. دونك بالنسبه لليموبل قال لك كيتكون 8 ديال ليزابارتمون نون موبلي. هنايا باش كندويو على نو، يعني ما فيهش الموبل باش ما كيوليش عنده الكاركتير كوميرسيال، دونك نون موبلي ما مأتتش. ا usage d'habitation مخصص للسكن، كي سون دوني اون لوكاسيون 2000 درهم بار موا شاكون، يعني 2000 درهم لكل ابارتمون في الشهر. او تيتر دو لاني 2018 قال لك اون ديسبوز دي انفورماسيون سويفون. بالنسبه ل 2018 عنده هذا الشيء هذا، قال لك تو لي زابارتمون ايتي اوكيبي، يعني لي زابارتمون كاملين مكريين العام كامل. Les frais des entretiens et des réparations s'élèvent à 25 000 dirhams, sont totalement supportés par les locataires. يعني les frais ديال l'entretien ديال الصيانة والإصلاح كيوصلوا 25,000 درهم. خلصوهم شكون اللي خلصوهم الكرايه لي لوكاتير، هما اللي خلصوا هاد 25,000 درهم. بالنسبه لي فري دو غارديناج ديال العسا وديال السانديك المبلغ ديالها هو 37,000 درهم، سون توتالمون سيبورتي بار لو بروبريتير المالك هو اللي خلص هاد لي فري السانديك وديال العسا ديال الغارديناج. قال لك هنا لو تيران اغريكول، هادشي بالنسبه للمبل. دابا بالنسبه لو تيران اغريكول، يلوي ان إلفور، يعني واحد الكساب ولا واحد المزارع، الى ابورتي قال لك او تيتر 2018 ان لويي ديال 36,000 درهم، يعني عطاه كوم لويي بالنسبه ل 2018 36,000 درهم. دونك دابا عاوتاني دابا هذا بالنسبه للتيران. دابا نشوفوا بالنسبه لا ميزون. قال لك في لو 23 جوان 2018 مشي محمد علي بوسيد على سيسيون، يعني بروسيدي على سيسيون دو لا ميزون، يعني باع داك الدار pour une valeur ديال 500,000 درهم، 50 مليون. سيت ميزون ايتي اكيز، تشرات بشحال؟ تشرات في 2005 بشحال؟ ب 230,000 درهم، 23 مليون باش شراها في 2005 وباعها في 2018 ب 50 مليون. قال لك لو كويفيسيون دو ريفالياسيون ابليكابل اون 2018 في 2018 هو 1.2 بالنسبه ل 2015. هذا هو الكويفيسيون اللي قلنا كتحددو وزاره الماليه. دونك دابا الكويفيسيون ديال 2018 بارابور بالنسبه ل 2015 هو 1.2. دونك نقدروا نقولوا هاد 1.2 هاد الكويفيسيون هو المعامل باش كتزاد القيمه ديال هذيك الدار، يعني بحال شحال القيمه ديالها خصها نورمالمون تكون في 2018 حيت هي تشرات في 2005. دونك دابا لو طرافاي افير هنا شنو هو اننا نديتيرمينيو ريفوني فونسي جلوبال، يعني ريفوني فونسي جلوبال امبوزابل، وخصنا نديتيرمينيو ليير دو على هاد الريفوني فونسي بالنسبه ل 2018، وخصنا نديتيرمينيو لو بروفي. دونك عندنا كما كتشوف عندنا دو كيستيون بالنسبه للريفوني وعندنا دو كيستيون بالنسبه للبروفي. دونك بالنسبه للبروفي فونسيين نيت امبوزابل، وخصنا نكالكوليو عاوتاني ليير دي بالنسبه لهذا البروفي فونسي. دونك نديتيرمينيو بعد هذا البروفي ونكالكوليو ليير ديالو. عاوتاني السؤال الاول نديتيرمينيو الريفوني فونسي ونكالكوليو ليير ديالو. دونك نبداو بالسؤال الاول اللي هو نديتيرمينيو الريفوني فونسي جلوبال. دونك حنا عندنا دو كاتيجوري هنا د ريفوني فونسي كما قلنا. عندنا ريفوني فونسي اوربان اللي هو خاص بليموبل، وعندنا ريفوني فونسي ريرال اللي خاص بداك التيران داك التيران. دونك بالنسبه للريفوني فونسي اوربان، دونك عندنا ريفوني فونسي اوربان بروت هو المونطون بروت ديال الوي اللي هو قلنا شحال هو؟ قلنا هو 2000 درهم مضروبه في 12 مضروبه في 8 حيت انيويل و8 ديال لي زابارتمون. دونك التوتال ديالها غادي نشوفوا شحال، وخصنا نحيدوا منه داك لي ديبونس اللي خلصوها لي لوكاتير في بلاصه البروبريتير اللي كان هو خصو نورمالمون يخلصها
صدقوا هما اللي مخلصين هذا، كنزيدوه على هذا الريفوني فونسيير اوربان بروت وكنقصوا داك لي ديبونس بايي من طرف هذاك البروبريتير داك الملك، ولكن خلصها في بلاصه لي لوكاتير، في بلاصه الكرايه. دونك الفورميل ديالنا هي هذه، كنشدو ريفوني فونسيير اوربان بروت اللي كنكالكوليو التوتال ديالو هو 2000 درهم في 12 في 8، كنزيدو عليه 25000 درهم، كنقسمو منه 37000 درهم. دونك الريفوني فونسيير اوربان بروت ديالنا هو 180000. دابا نكالكوليو ريفوني فونسيير رورال ما كنديروا له والو، كنابليكيو غير اسمحوا لي بعدا بالنسبه خصنا ندير تيرمينيو ريفوني فونسيير اوربان نت. حنا قلنا كاين لاباطمون ديال 40% كيستافد من التخفيض ديال 40%، اذا امبوزابل غير في 60%. دونك كنشدو البريت وكنضربوه في 60% باش نلقاو البريت الامبوزابل اللي هو 180000. دونك هي 60% اللي هي امبوزابل. دابا نشوفوا الريفوني فونسيير رورال. عندنا الريفوني فونسيير رورال بروت اللي هو 36000 درهم اللي هو الثمن الوي ديال داك التيران. النت ديالو شنو هو 60%، حيت هو لاباطمون عنده 40% بحالو بحال اليوربان. دونك 60% اللي امبوزابل اللي هي 21600. دونك الريفوني فونسيير جلوبال امبوزابل بالرورال واليوربان هو ريفوني فونسيير اوربان نت زائد ريفوني فونسيير رورال نت اللي هي 129600. دونك هذا هو الريفوني فونسيير جلوبال امبوزابل اللي هو 129000. دونك دابا نكالكوليو ليار على هذا الريفوني فونسي، نكالكوليو ليار على هذا الريفوني فونسي. دونك كنكالكوليو ليار بروت هو الريفوني فونسيير جلوبال فوا لوطو موا لا سوما ديدوير. هذا الا قسمنا على 12 ولا الا درنا الباريم انيل كيجي في لا طرونش ما قبل الاخيره ديال 34%، لوطو ديال 34%. دونك كنابليكيو 34% على هذا الريفوني جلوبال موا لا سوما ديدوير اللي هي 17200. دونك ليار بروت هو 26864. دونك دابا ليار نت كنشدوها كنحيدو منها شنو، كنحيدو من البريت شنو، كنحيدو من البريت لي ديديكسيون سور ان بون. قلنا حنا دو ديديكسيون كاين شارج فاميليال وكاين لي زانتيري كريدي دامبو. دونك هنا عندنا غير لي شارج فاميليال اللي هي هو عنده 4 ديال الدراري والمراه هي 5. دونك 360 حيت 30 درهم لكل واحد، 30 درهم في 12 هي 360 في 5 ديال لي بيرسون اللي عنده هنايا المراه بلس 4 انفون. دونك هي 360 نضربها في 5. دونك ليار نت هو 26864 ناقص 360 في 5، اذا ليار نت هو 25064. دونك هذا هو ليار نت اللي غادي يخلص هاد مسيو محمد علي التريزور قبل من لو 31 3 2019. دونك هذا هو لير بالنسبه للريفوني فونسيي ديالو. دابا ندوزو للنوع الثاني ديال البروفي اللي هو البروفي فونسيي. دونك دابا نديتيرمينيو البروفي فونسيي نت امبوزابل، النوع الثاني في لي بروفي. دونك هذا بروفي فونسيي، دونك هذا غيكون على لا ميزون. دابا شفنا على التيران وشفنا في لي موبل هذاك ريفوني فونسي. دابا هذا بروفي فونسي، يعني ملي كتسمع بروفي صافي دير كاينه واحد لا سيسيون، يعني بعتي بشي ثمن وكتخلص الضريبه على هذاك الثمن اللي زايد على داك لا ديفيرونس. دونك هنا قلنا الكو داكيزيسيون. لو كو داكيزيسيون شنو كيساوي البري داكيزيسيون بلس الفري سور الفري داكيزيسيون. حنا قلنا الفري داكيزيسيون كيساوي 15% من البري داكيزيسيون، باش هادي فورفيتيرمون كتكالكولي، يعني باش تكالكولي لي فري داكيزيسيون فورفيتيرمون حددوها في 15%. اذا هنا الفري داكيزيسيون هي 130000 هو البري داشا 230 نضربها في 15%، دونك هي 34500 هي الفري داكيزيسيون. دونك دابا لو كو داكيزيسيون هو البري داكيزيسيون زائد الفري داكيزيسيون اللي هي 265500. دونك دابا نشوفوا نكالكوليو لو كو داكيزيسيون ريفالي. لو كو داكيزيسيون ريفالي شنو كيساوي؟ هو الكو داكيزيسيون مضروبه في داك الكويفيسيون اللي حددات قلنا الوزارات الماليه. دونك لو كو داكيزيسيون عندنا هو 264500 مضروبه في هذا الكويفيسيون. دونك لو كو داكيزيسيون ريفالي هو 317665. دونك دابا خصنا نحسبوا البروفي نت امبوزابل. يعني شنو هو البروفي نت اللي خصو يخلص عليه الضريبه؟ كنشدو البري دو سيسيون نت وكنحيدو منه داك الكو داكيزيسيون ريفالي اللي لقينا. دونك هي 50 مليون باش باع لابارتومون، داك الدار ناقص
البري ناقص الكو داكيزيسيون اللي هو 317664. دونك البروفي نت امبوزابل شحال هو 182335.50. ولكن هنا بالنسبه للفصل 7 167 من الكود جينيرال دازامبو قال لك خصنا نارونديو هذاك المونطون لا ديزيان سوبيريور، يعني بحال دابا هنا 35 غتولي هي 40. دونك 182340. دابا لا كيسيون الاخرى هي نكالكوليو ليير على هذا البروفي فونسي. دونك نبداو بالكالكول ديال ليير. دونك لا فورميل شنو هي؟ عندنا البروفي نت امبوزابل هو 182340. لو طو اللي كيتابليكا على هاد لي بروفي قلنا روتوني على سورس هو 20%. دونك 182340 نضربها في 20% كتساوي لنا 36468. دونك هذه هي ليير على هاد البروفي فونسيي. نمشيو نكالكوليو لا كوتيزاسيون مينيمال باش نكومباريو. دونك لا كوتيزاسيون مينيمال شنو كتساوي؟ هو البري سيسيون في 3%. دونك هي 50 مليون في 3%. دونك الكوتيزاسيون مينيمال هي 15%، هي 15000 درهم. دونك حنا ديما تنخلصوا لو بلوز إلفي يعني سوبيريور. دونك هنا بويسكو قلنا ليير سوبيريور على الكوتيزاسيون مينيمال، دونك ليير ديال محمد علي هي 36468 اللي هي ليير دو اللي غادي يخلص. هادي خصو هاد المونطون هذا دو تيتر فيرسي سبونطانيمون او تريزور بوبليك، يعني خصو يمشي يخلصو سبونطانيمون منو راسو للتريزور بوبليك في حدود في اجل 30 يوم من بعد لا دات دو سيسيون. دونك الي ليبراتوار من لياس كما قلنا بحال لي ديفيدونت كتخضع للروتوني من هنا على سورس. دونك ليبراتوار من ليير. دونك سالينا لو كور ديالنا اللي هو سالينا ليكزيرسيس ديالنا. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نشوفوا ريفوني اي بروفي دي كابيتو موبيلي. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم والسلام عليكم.